مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفه جديده. اليوم باش نعملوا croquant ولا فقاس. déjà عملته هبطته في القناه، اما المرة هذه باش نعملوا بمكونات ابسط وبطريقة اسهل من اللي قبلها. نبدو في المقادير. عندي كاس سكر، كلهم كايلتهم بالكاس هذا، كاس سكر، كاس زيت، كعبتين عظم، قرصة متاع ملح، زوز خميره، معناها 15 غرام الفارينه اللي باش نلم بها الخليط، وهذا الفروية الشايحه، نعرف شنو اسمها، فروية شايحه هذه. نبدا نخلط، نحط العظم، وشوية ملح والسكر، ونخلطهم بالباهي حتى الخليط يولي ابيض، حتى بيدينا normal يتخلط. هذه حاجة سهلة وما تتكلفش، و déjà فيسع فيسع، مش كيما الفقاس اللي عملته المرة الاولى. المهم باش نخلط السكر والعظام حتى اللي يذوب السكر ويبيض الخليط. بعد ما خلطت العظام والسكر حتى الابيض الخليط وذاب السكر، نزيد كاس الزيت ونخلط بالباهي. ونزيد عليه كاس الحليب. البنات الكل بنفس الكاس. نزيد كاس الحليب، ونخلط، ونبدا نزيد بشوية بشوية في الفارينه. لازمها تجي العجينة مرخوفه طرية معناها. نزيد بشوية، نحط معاها الخميره، الفارينه مغربله، نخلط هكا كل مرة نزيد. والفرويه هذيك باش نزيد عليها شوية فرينه باش ما تهبطش الكل في وحده برك. نكمل نخلط ونرجع لكم. زدت الفرينة، زدت حطيت الفرويه معاها، وباش نخلطها الكل ونلمها. بعد ما لميت العجينة قسمتها هكا على أربعة ترونشات. انتم كما تحبوا على 3 على 4. المهم يجي هكا يتلصق باش تجي العجينة خفيفة. نبدا نحل فيهم هكا، نرولي فيهم هكا. ماذا بينا متساويين. هكا، ونحطها البلاطو. رشيته، عملته بالزيت ورشيت عليه شوية فرينه. عندكم papier cuisson احسن، ما عنديش عملت الزيت. ونبقى نحل فيهم هكا، rouler فيهم ونحطهم بالوحدة. نكملهم هكا. بعد ما كملتهم على شكل هذا، باش نزينهم بالكاكاو ومغرفه حليب. كان تحبوا نسكافيه وكعب عظم اصفر بتاع العظم، ولا شوكولا بالحليب اللي متوفر عندكم في الدار. عندي كاكاو عملته بالحليب، باش ندهنهم هكا. نجموا تخلوه بلاش. بعد ما طيبته نص طيب خرجته من ال four، باش نبل منديله ونغطيهم يبقوا يرتاحوا اكثر وقت ممكن. بعد نبقى نقص فيهم. البنات نسيت ما قلت لكم مش لازمها الباب نتاع ال four تبقى محلولة شوي باش يتنفس ال croquant. من بعد ما يبردوا بالباهي نرجع معاكم ونوريكم كيفاش نقص. بعد ما خليته يرتاح بديت نقص فيه. déjà قصيتهم خليت كان وحده. قصوه كما تحبوا، معناها تقصوه هكا ولا على جنب اللي حبيتوا. المهم السكينة تكون ماضيه باش نجموا تقصوا. ابدوا بشوي، توسعوا بالكم معاه باش ما يتكسرش. ونحطه في ال four كيف العادة، نطيبهم على 180 170. لازمها تكون النار متوسطه مش قوية، دوبا ما يتحمر ماهوش باش يكسح برشا. ونعاود نرجع. وهذا ال croquant تاعنا اليوم طاب ما شاء الله، يطيح quantité كبيرة بكعبتين عظم وبمكونات بسيطة. ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. هكا دي الكعبة وهشوشه. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، تعجبكم الوصفة، وكيف العادة ما تنسوش ال like والاشتراك في القناة.